روعة ما شاء الله. انا عجبتني غير هذه الاخرى هذه تاع بكري، شوف. والله انا عجبتني هذه، شوف شوف كي تقربع، شوف تاع بكري. طيب اش فكرت تشكليت بها هراوه هذه الشنقله هذه شي نقط. اوه روعه يا الله يبارك. كاين طوالات هنا حاشاكم. الصونا. دخل هنايا حمان. بابا بابا. الله اكبر، la piscine ها حاجة ما صرات. Chez la directionnaire. La direction جاية في صلامان هنايا. هذه هي الصونه هنا كما شفتوها. اي واحد تسقسي في صلامان على الصونه يوريها لك. حمام الله يبارك. هنا اوه ما يشوف والو. هذه تاني la chambre فيها الحمان. بابا بابا حمام، sauna، la vapeur كيما تظن تصيب. كمل هذيك القرعة؟ لا واحد الحمار هنايا ليها والله لا نعمه يا يا يدرا الصونا يدرا يدرا المزكه كانت قلباطه والو راحت يدرا. والله الله يبارك ما شاء الله. تحية عنتر الصونا، صونا تاع صلامان. رانا هنايا في الصونا صلامان مستغالين. والله لا روعه، منا تخرج بنادم. والله ما كنتش قادر نبوجي هادو les exercices، ما كنتش قادر نديرهم. واليوم الله يبارك ما شاء الله واحد الحمان روعه. تدي هنايا طربوا هذه يا درا ديروها ولا هي انت قاعد تخدم روحك. طربوا واحد شوية تخدم روحك. الله يبارك. سخانه ريشه. شحال خصك تقعد هنايا؟ 5 دقايق؟ انت والقاتل تاعك. الله يبارك صابري. 500 خرجت حي. والله اضرب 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 كتابك هكا اضرب سيد روح سيد مرد مرد. اجدب اجدب اجدب. هاي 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 مرد روح مرد. على ديرهم يضحك يضرب. ودي الحمار يخرج من دا. اي تلقاني لافر حمان والله. واحد الحمان. خليها خليها تكمل. الله يبارك خليها تتكلم برا. هي دروك. ما عنديش واحد سخانه راني نعرق. انا شنو ندير معاك؟ طيب غادي نطفيها. راني نعرق والله لا كان خاف تليفوني طرطق لا. روعة ما شاء الله. تدوش ما بارد ما فاهمين البارد direct. والله روعه يا اخوان. واعر ها سينما يا بصحتنا la France. ربي يحفظكم خاوتي وبصحتنا. واي واحد تسقسوه على الصونا هنا في صلامان يجيبكم حتى لهنا. ويدها الله والسلام عليكم. كملنا حنايا الله يبارك. جاي تحت الارض يا خويا، حاجة ما صراتش. روحوا زوروها. قعدنا واحد الساعة ولا والله واحد الساعة ولا زوج سوايع. الله يبارك يا شيخ. سينما salle de massage هنايا، الله يبارك. سينما تدوش هنا وتجي خارج. ان شاء الله الدكتور الصناعة عند طريق صلامان القريب حاجة مطار. ديما ما كاش البابور.